هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا. شوفوا البنات، هذه هي النتيجه ديال الصباغه ان شاء الله اللي غادي نعطيكم بمكونات زيت طبيعيه، واهم حاجه انها رخيصه في الثمن ورخيصه في الجيب. يعني اي وحده واي بنت الشعب تقدر تصبغ اللون ديال شعرها بهذا اللون اللي كتشوفوا البنات. يعني خارج دابا طوندونس، مكونات اللي جد بسيطه وجد سهله وما عندها حتى شي ضرر على الشعر ديالكم. السلام البنات، لاباس عليكم؟ اخباركم؟ كنتمنى الشعر تكونوا بخير وعلى خير وبالف خير ان شاء الله. غبرت عليكم ياك؟ اش كتعاودوا كلشي على خير. شكرا لكم البنات كاملين على الكلام الزوين اللي كتخليو ليا في لي كومونتير. الله يخليكم، نورتوني. والناس اللي كيخليو الكلام الخايب، هاد الناس انا كنحيدهم، ما كنخليهمش، ما كنشوفهمش اصلا وكنحيدهم. يعني لا داعي انهم يبقاو عندي في القناه. مرحبا بكم البنات ومرحبا والف مرحبا، نورتوني. ما شاء الله العائله غدا كتكبر باذن الله. الله يخطيكم، الله ينوركم كيف ما كتنوروني. اذا البنات هاد الوصفه ان شاء الله تحت الطلب ديالكم. اغلبيه البنات طلبوها، بغاو صبغه طبيعيه بمكونات اللي جد بسيطه، ما تهلكش ليهم الشعر وتكون في متناول الجميع. اهم حاجه انها تكون رخيصه، يعني ما غاديش تخسري فلوس كثيره، واي وحده غادي تقدر دير هاد الوصفه. ما كتعرفوا الصبايغ راه هما لي مارك، كاينه الغاليه وكاينه الرخيصه وكاين يعني الله يحسن العوان. كاين شي نوع ديال البنات ما غاديش يقدروا يشريو هاد الصباغه. اذا البنات انا جبت لكم هاد الصباغه اللي انا درت، وصباغه طبيعيه، منها غادي تصبغي الشعر ديالك ومنها غادي تعالجي الشعر ديالك في نفس الوقت. اذا البنات كيف ما كتشوفوا هذه هي النتيجه. انا راه يلا غسلت شعري وغير نشفتو بالسوشوار ودهنته بواحد السيروم صافي، وجيت معكم بغيت نوريكم اللون ديالو. هانتوما البنات كيف ما كتشوفوا، شوفوا اللون كيفاش كيجي. يعني ما كاين لا اورانج لا حتى شي حاجه، اللون موحد. كيشد لك في الشعر ديالك كامل. البنات غير جربوها، راها زوينه بزاف في نفس الوقت كتعالج لكم الشعر ديالها. انا بطلت شحال هذه ما صبغت الشعر ديالي، ولكن طلعوا لي لي غاسين بزاف، يعني تقريبا وصلوا لي حتى لهنا، ولا كيبان اللون ديالي ماشي هو هذاك. يعني انا هذا اللون تقريبا انا مولفاه في الشعر ديالي. صافي البنات بهذه الطريقه نخليكم ان شاء الله مع المكونات ديال الوصفه. كيف ما كتشوفوا البنات، شوفوا الشعر ديالي كيفاش كان قبل. لي غاسين طلعوا. عرفتي انا نسيت الشعر ديالي خليته صراحه، لانه كنت كنعالج فيه وباقا لحد الان انا كنعالج في الشعر ديالي. اللهم لك الحمد، بدا تدريجيا داكشي كيتعالج. لانه البنات كنت تشوفوا الشعر ديالي، لانه اغلبيه البنات كنشوفهم كتقول لك سيري عالجي شعرك وعاد اجي ديري الوصفات. غنقول لك بانك كون جيتي قبل وشفتي الشعر ديالك وراك تغلعتي، كنت خلعتي كتر وكتر. الحمد لله انا بالوصفات اللهم لك الحمد. يعني البنات يهبطوا لي فيديو القدامين ويشوفوا الشعر ديالي كيفاش كان. انا الحمد لله بالوصفات الطبيعيه اللهم لك الحمد بدا الشعر ديالي كيتعالج تدريجيا وبشويه بشويه. الحمد لله بدات ديك اللمعه وبدا ديك التقصف بدا كيمشي. راه ماشي اي حاجه كتجي دغيا، راه داكشي كيبغي الصبر وكيبغي المداومه. يعني اي حاجه بغيتوها البنات خصكم تصبروا عليها. لو انا راني عانيت مع الشعر ديالي باش الحمد لله بدا كيتعالج شويه بشويه، اللهم لك الحمد. المهم البنات نبقاو في الموضوع ديالنا. كيف ما كتشوفوا البنات غادي تخدموا الطريقه المعتاده ديالنا في اي صبغه ولا فاش كديري شي وصفه للشعر ديالك. كتقسمي الشعر ديالك هكا على 4 وكتبقاي تخدمي لي غاسين وتتخدمي الزغبه كامله. وبالنسبه لهاد الوصفه في نفس الوقت انها كترطب لك الشعر ديالك، لانه فيها واحد المكونات اللي زوينه البنات كتعالج التقصف ديال الشعر. كتبقاي بهذه الطريقه، كتبقاي غادا خصله بخصله بشويه بشويه كتخدمي الشعر ديالك كامل. وفي نفس الوقت انك كتدخلي الخليط للزغبه باش الشعر يستافد من الوصفه.
صافي البنات، فاش كتكملي النصيحه اللي غادي نقول لكم انكم فاش تكملوا ان شاء الله هاد الصبغه للشعر ديالكم ما ديروا لا سلوفان لا ميكا لا حتى شي حاجه فوق الشعر ديالكم، لانهم باش تبقى تبان لكم، لانكم نتوما اللي غتبقاو محكمين في الدرجه ديال اللون اللي بغيتو. يعني انت كتبقاي كل مره كتجي تراقبي الشعر ديالك كتشوفي الدرجه اللي بغيتي اشقر فاتح ذهبي، بغيتي اشقر فاتح شويه، بغيتي مارون، بغيتي كيف ما بغيتي اللون ديالك، مهم انت كتبقاي محكمه فيه. عندك البنات من ساعه حتى ل4 سوايع ما تفوتيهمش، من ساعه حتى ل4 سوايع، ولكن انت اللي كتبقاي محكمه في درجه اللون ديالك. تقدري البنت تاخذ معاها ساعه، تاخذ معاها ساعتين، تاخذ معاها 3 سوايع، مهم كل وحده والدرجه اللي بغات هي، ماشي بالضروره لا غتخليها من ساعه حتى 4 سوايع، مهم انت كتبقاي محكمه في الدرجه ديال اللون ديالك. وندوزوا البنات المكونات الوصفه ان شاء الله. اول حاجه البنات غادي نحتاجوا بالنسبه للشعر ديالها اللي كيكون قوي ما شاء الله بحال الشعر ديالي، غادي تحتاج 2 بيضات كامله، 2 بيضات البنات. وبالنسبه للبنات اللي الشعر ديالهم كيكون خفيف ولا الشعر ديالهم قصير بزاف غادي تحتاج غير بيضه وحده. بالنسبه للمكونات انت هما كتحكمي فيهم، غادي تاخدي 2 بيضات مثلا الشعر ديالها كثيف. المهم نعطيكم المقادير ديال الشعر ديالي. وغادي نحتاجوا 3 المعالق كبار ديال الصابون البلدي، الصابون البلدي. الا عندك غير بيضه وحده غادي تحتاجي غير 2 معالق كبار ديال الصابون البلدي. وغادي تحتاجي 2 معالق كبار من قهوه سريعه الذوبان كيف ما كتشوفوا. وبالنسبه للقياس ديال البيضه غادي ديري بيضه واحده و2 معالق كبار ديال الصابون البلدي ومعلقه كبيره من قهوه سريعه الذوبان. وفي القدر ديالي اللي الشعر ديالها كيكون كثيف وقوي بزاف ما شاء الله غادي دير 2 بيضات كيف ما كتشوفوا بالصفر ديالها والبياض ديالها. وغادي تحتاجي 3 المعالق كبار من الصابون البلدي و2 معالق كبار ديال قهوه سريعه الذوبان. وكتخلطوا البنات بحال هكا حتى ينسجم معكم العناصر. صافي البنات كيف ما كتشوفوا هكا كيولي عندنا الخليط. ومن بعد شنو غادي نزيدو؟ غادي نحتاجوا البنات اوكسيدون رقم 30 ولا الماء ديال ديكاباج المعروف عند بنات الشعب رقم 9. كيف ما كتشوفوا البنات راه ما كاينش فرق بيناتهم، عندك الماء ديال ديكاباج نمره 9 ولا اوكسيدون رقم 30، يعني ما كاين حتى شي فرق بين هاد الزوج. بغيتوا البنات تزيدوهم مرحبا، بالنسبه للبنات اللي ما كيبغيوش تقدروا تكتفيو غير بهذا الخليط، غير هو ما غاديش نعطيكم النتيجه من اول استعمال، خاصك تبقاي تداومي عليه باش يعطيك اللون المطلوب. اما الا بغيتي تزيدي الاوكسيدون رقم 30 ولا الماء ديال ديكاباج نمره 9 فهو غادي يعطيك النتيجه من اول استعمال كيف ما شفتوا اللون اللي خرج معايا. وبالنسبه للقدره البنات راه نتوما اللي كتحكموا فيه، واش بغيتي اللون يكون مفتوح بزاف واش بغيتي اللون يكون غامق. بالنسبه للون اللي عندي انا كيف اللي خرج ليا اشقر فاتح ذهبي، فالبنات انا درت القرعه كامله ديال الاوكسيدون رقم 30. وبالنسبه للماء الصباغه تقدروا تستعملوها كامله ولا تستعملوا غير النص. مهم البنات نتوما اللي كتحكموا في القدر ديال الكميه كيف ما بغيتوا اللون ديالكم يكون مفتوح. ممكن كيف ما كتشوفوا اللون ها هو هذا اللون اللي كتشوفوا البنات في الخليط هو اللي غادي يخرج معايا ان شاء الله في الشعر ديالي، وانتم غتشوفوا كل شيء ان شاء الله قدام عينيكم. صافي البنات كيف ما كتشوفوا وصلنا لاخر مرحله. كيف ما كتشوفوا البنات هذه هي النتيجه ديال اللون. انا دابا غادي نمشي ندير واحد حمام زيت ان شاء الله، غادي نصوروا معكم باذن الله باش تشوفوا كيفاش كنعتني بالشعر ديالي. بالنسبه للبنات اللي كيسولوني على الشامبو واش وافق لك الشعر ديالك واش ما وافقوش، الصراحه البنات ما نكذبش عليكم ونجيكم بصراحه هاد الشامبو زوين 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 لواحد الدرجه بزاف. اذا البنات الا بغيتي تشريوه غير شريوه. صراحه فاش كنغسل به كنحس بواحد الرطوبيه زوينه، ولكن البنات خذوا الشامبوان وخذوا الماسك ديالو، خذوا الشامبوان خذوا الماسك باش تلقاو النتيجه تكون مزيانه. انا كناخذو من عند واحد لاباج في انستغرام غادي نخليها لكم تحت، يعني اللي بغاتو تواصل مع هاد لاباج. صافي البنات ما سخيتش بكم وغادي نقول لكم ان شاء الله راه جاي المزيد والمزيد والمزيد من الفيديوهات باذن الله والوصفات واي حاجه كتطلبوها مني ان شاء الله غادي نحطها لكم في القناه. ما سخيتش بكم البنات وغادي نقول لكم ان شاء الله في الفيديو الجاي.